السلام عليكم. سماد تم تحضيره بدون أي تكلفة تذكر، من شأنه أن يغنيك عن كل أنواع الأسمدة. لاحظ معي اخضرار الأوراق، ولاحظ معي كذلك كثافة الثمار. لاحظ كذلك القمم النامية والنموات الجديدة الطرية. يصلح لكل أنواع النباتات والأشجار المثمرة ونباتات الزينة، وكذلك النباتات العطرية والطبية. إنه يا سادة الكومبوست النباتي، النباتي الصرف بدون إضافة أي عناصر أخرى. تم إعداده من إعادة تدوير مخلفات المطبخ، لا زيادة ولا نقصان. لو قمتم يا إخوة بتجربته ستتأكدون بأنكم لن تحتاجوا بعدها أي نوع من السماد مهما كان مصدره. لونه القاتم السواد دليل على أنه عالي التركيز. القليل منه فقط بمقدار حفنة فقط في 5 لترات من الماء يمكن أن يسمد عشرات النباتات على مدى أسبوعين على أقل تقدير. بدون إطالة جربوه وسترون، ومن رأى ليس كمن سمع. وقبل الانتقال لمراحل إعداد هذا الكومبوست النباتي، أدعوكم إخواني أخواتي للاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب لينتشر هذا الفضل على نطاق واسع وتعم الفائدة. وتذكروا أن الدال على الخير كفاعله. هذا الذي ترون الآن طري يشبه معجون التمر، عرضناه للتجفيف فأصبح بهذا الشكل الذي تلاحظون. فبعد التجفيف هذا يصبح صالح للتخزين حتى لشهور وسنوات. لننتقل إلى التحضير سنحتاج مخلفات مطبخ يتم تجميعها عبر أسابيع، بل إذا أمكن عبر شهور. نضعها في وعاء أو حاوية مهواة في مكان ظل، ونحتفظ بها حتى نريد أن نبدأ في عملية التطبيق. هذه المخلفات أعددتها قبل شهرين. لاحظوا معي المخلفات الجديدة كيف نكدسها في هذه العلبة البلاستيكية. لاحظوا معي هكذا كل يوم كلما اتيحت لنا الفرصة. انظروا هذه القشور، قشور الخضر والفواكه غنية جدا بكل العناصر، لأن القشور تكون فيها العناصر المعدنية والفوائد الغذائية الأخرى مركزة في القشر. القشر سبحان الله معد لمواجهة العوامل الخارجية، ولذلك دائما قشر الخضر والفواكه كذلك حبات القمح مثلا يكون القشر أفيد من حيث العناصر الغذائية من اللب الذي يبقى لب القمح، عبارة عن مادة لاصقة قليلة الفائدة. إذن نضع القشور وهي عبارة عن مواد وفوائد مركزة، ثم نحتاج إلى هذا الوعاء، يعني هذا كيس أو برميل أو أي كيس عادي، بشرط أن تكون به هذه الثقوب من أجل التهوية، لأن الكومبوست الذي نريد إعداده ينبغي أن يكون في بيئة بها قدر من الأكسجين حتى لا يحدث تعفن وتتكون
بكتيريا ضارة. إذن سنحتاج وعاء مثقب يعني مهوى، ونقوم بتكديس هذه القشور وهذه المخلفات، نقوم بتكديسها ونخلط بين الطرية والتي سبق تحضيرها من قبل تكون مائلة إلى الاجتفاف. إذن سنملأ، ونتذكر بأن حتى وإن ملأنا هذا الكيس عن آخره حين يحدث التحلل سيتقلص حجم الكتلة إلى ما يقارب نصف، يعني سيصبح لدينا نصف هذا الكيس أو يزيد عنه بقليل. لاحظوا معي يعني عملية التحلل أسفل الصندوق سارية، هذا لن يحتاج وقت كثير يعني، وحين يتحلل سيبدأ لونه في السواد، وكلما كان اللون في نهاية المطاف قاتم السواد نتأكد بأن العملية ناجحة. أذكر بأن هذه العملية لا ينبغي أن تتم يعني داخل المنازل، ولكن تتم على الأسطح أو في الحديقة، لأن هذه العملية تمر من مرحلة يمكن أن يعني تنبعث منها بعض الروائح. نذكر كذلك إلى أن هذه المواد إن احتاجت إلى بعض التبليل يمكن تبليلها تبليل خفيف فقط، وإن لم تكن في حاجة إلى التبليل فلا داعي لتبليلها، يعني يكفي أن تكون هذه المخلفات لا تزال طرية أو نسبة منها قليلة لا تزال طرية، هذا يغنيك عن هذا التبليل. إذن لا داعي للتبليل في هذه الحالة مثلا. كذلك قلت بأنه تمر من مرحلة تنبعث منه هذه الرائحة، لو شئت تتركه ولا تحركه ولا تخلط ولا يعني تدعه هكذا، تمر مرحلة أخرى تختفي هذه الروائح من تلقاء نفسها، وكلما تركته يمكن أن تتركه بدون أي عملية حتى تنتهي عملية التحليل كما شاهدتم في المقطع السابق. إذن التحليل يتم، وبعد ذلك نعمل على تجفيف هذه العناصر في الظل، أو حتى إن أردت في الشمس. هذا الذي تشاهدون مجفف قمنا بإعداده من قبل. لاحظ الكمية التي سنحتاجها ل4 لترات من الماء. هذا وعاء ل5 لترات، ولكن كما تلاحظون به 4 لترات فقط، يعني مقدار حفنة يد. نضع هذا الكيس من أجل التصفية إن أردنا. إن لم نريد نضع مباشرة هذا الكومبوست في الماء مباشرة، ولكن إذا أردنا أن نقوم بعملية رش من الأحسن تصفية المحتوى. لاحظ بمجرد أن يصل إلى الماء وبعد بضع دقائق تبدأ العصارة في التحلل داخل الماء. هذا تم إعداده قبل تقريبا 6 أيام. لاحظ كيف هو لونه، لكن بنفس الكمية، حفنة يد فقط، بمعنى أن هذا الكومبوست لو عندك مثلا 5 كيلوغرامات ستسمد بها لمدة تفوق 6 أشهر تفوق. إذن هو قاتم السواد، دليل على أنه مركز وغني بالعناصر الغذائية والمعدنية التي يحتاجها النبات. للتحضير نخلط تقريبا
كل كمية ب10 أمثالها من الماء، يعني نخلط بنسبة 1/10. هذا هو المعدل. يمكن أن نزيد في هذه الجرعة إن احتاجت النباتات إلى سماد، يمكن الزيادة، ولنتذكر بأن هذا السماد الطبيعي غير مضر للنباتات، ولكن ينبغي الاعتدال في كل شيء. لاحظوا الآن بعد مرور وقت وجيز أقل من 5 دقائق بدأ المحلول ينتشر في الكتلة المائية. لاحظوا، يعني التحلل يكون سريع، ممكن بعد بضع ساعات يكون صالح للاستعمال. بعد مرور 2 ساعات فقط من نقع هذا الكمبوست، لاحظوا كيف أصبح لونه، يعني سريع الذوبان وسريع التحلل في الماء. نلقي الآن نظرة على النباتات التي عادة ما نسمدها بهذا المحلول الجيد الرائع. لاحظوا النموات الخضرية والقمم النامية، ولاحظوا كذلك الثمار كيف تسير بشكل جيد. هذه ثمرة البرتقال على سبيل المثال تثمر لأول مرة. نباتات عطرية كذلك، الريحان، ونباتات استعمال المنزلي مثل الكرفس والكزبرة والبقدونس. هنا الشمام والبطيخ الأصفر. لاحظوا قوة الإزهار، هذه البراعم مزهرة بشكل جيد. هناك بعض الثمار التي نمت أسفل هذه النبتة. ما شاء الله. بالنسبة لهذا التين، لاحظوا الأوراق تضاهي الأوراق على الأشجار العملاقة، يعني في الأرض المستديمة، وكذلك غزارة الثمار. كل أنواع النباتات تسير بشكل جيد بفضل هذا المحلول الرائع. لاحظوا غزارة الثمار كذلك، وهي لا تزال في نمو مستمر. قمم نامية لشجرة الزيتون وأغصان غضة طرية حديثة النمو في ظرف أقل من 20 يوما. أخيرا إخواني أخواتي، تقبلوا أطيب تحية من قناة الزراعة المنزلية فن وإبداع، وإلى فيديو آخر وفائدة أخرى بحول الله. السلام عليكم ورحمة الله.